البرهوش. شنو؟ شكون هذيك اللي جات مع رميساء قبيلة l'école؟ هذيك خالتي فوزيه. مزيانه. شنو؟ زعما ظريفة. على ماماها. ويلي على ماماها، انا كان كيصحاب لي اختها الكبيرة. لا بابا ماماها. والله الا الله يعمر ليها الدار. شنو؟ ها؟ لا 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 والو والو. وعلاش باباها ما كيجيش معاها؟ لا حيت باباها وماماها دايرين خصومه. كيفاش خصومه؟ واش مطلقين؟ كيفاش؟ مخاصمين ديال بصح. مسكينه. وانا راه كتبقى فيا رميساء. عارفك ولدي، طلعتي حنين بحالي. ايوا وقول لي مثلا دابا مثلا ياك. شنو هي مثلا؟ مثال غنعطيك مثال. دابا مثلا رميساء كنت انا باباها مزيانه. لا ما مزياناش. علاش البرهوش ما مزياناش؟ علاش؟ حيت انت لا كنتي باباها راه ما مزيانش انا نزوج بها. هادي فهمتيها. ومن الصباح وانا كنقول لك مزيانه، ما هادي ما فهمتيهاش. انا راه من قبيلة في l'école وانا كنشوفك كتشوف فيها وكتضحك. والله لا كانت لك بابا وزيدون غنقول كلشي لماما. لا لا ما تقولش والو لماما، ما تقول والو لماما. انا عطيني 2 دراهم وما نقول والو. علاش 2 دراهم؟ نعطيك درهم. درهم ليا ودرهم لاختي رميساء. برهوش هاك. ماما اجي.